مجموعة من الأشخاص. الصحراء كلها رمال. السيد الرئيس. بلاتي. نعم. بلاتي. والرمال التي تصدر إلى لاس بالماس ليست امتيازا، هناك 80 شركة تصدر رمال لاس بالماس. اللي في قضية الشطارة، اللي عنده زبون في اسبانيا يصدر أكثر من ليس له زبون في لاس بالماس، وليست بكل اسمع، حرية. بكل حرية، ما فيها رخصة. ليس هناك قوانين. ليست قوانين ولا لأنها ولكن هذه خيرات المنطقة وخيرات المغرب. يا أخي، واش أنت قد تمنع الناس منها تصدر الرمل للخارج؟ كيف؟ ايه، لان هذه خيرات ديال المغرب، ما يمكنش نصدر انا مثلا من سلا نصدر الرملة. لا، الرملة عندنا، احنا بغينا نهزها عندنا، لأنه مشكل نهزوها علينا هو مشكل. إيه، ولكن فيها لا. مداخل، فيها اموال. لا. فيها عائدات. مصطفى. نعم. غادي يولي ثنائي. لا لا، بلاتي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. ثانية، أنا ماشي ديالي، أنا ماشي ديالي، باش نكونوا متفقين. أنا ليس، اسمع.